انت اليوم رح بتروح لعند الماما، okay؟ بس رح ترجع على هذا القصر، وحياة عيونك ما حأحرمك انك تعيش بين حيطانه وذكرياته، وما حأحرمك انك تعيش تحت جناحي وبعزوتي. ما رح اكذب عليك مثل ما كذب علي الغالم وبعدني عن هالقصر وعيشني سنين بعيد عنه. أنا اليوم رح أبعتك مشوار صغير، بس وحياتك اليوم رح ترجع عفرشتك وعبيتك ولإلي. اتفقنا؟ بوسني.